مرحبا عائلة سيسو سايكو، أهلا بكم مرة أخرى في فيديو جديد. أتمنى أن تكونوا بأفضل صحة وحال. جميع أنواع شخصية ال MBTI تتمتع بمجموعة من السمات ونقاط القوة، ولكنها تحمل معها بعض نقاط الضعف والسمات السلبية أيضا. في هذه الميولات المظلمة يمكن أن تكون هناك دوافع سيكوباتية كامنة قد تظهر بسبب الظروف. لاحظ الطبيب النفسي ومؤسس مراكز التمييز النفسي أن بعض السمات المشتركة بين الأشخاص ذوي الميولات السيكوباتية تشمل عدم المسؤولية الاجتماعية، انتهاك حقوق الآخرين، وتشمل أيضا عدم القدرة على التمييز بين الصواب والخطأ، وكذا إظهار التجاهل العام اتجاه الأمان والمسؤولية. عزيزي المشاهد، نريد أن نذكرك بأن شخصية ال MBTI عبارة عن قائمة جرد شخصية مصممة لتحديد نوع شخصيتك تقريبا. تجدها مقسمة إلى 16 فئة، مع أنها ليست مصممة للهجوم على أي شخص أيا كان. قبل أن نبدأ، إذا لم تكن مشتركا بعد ويعجبك محتوانا، أتمنى منك الضغط على زر الاشتراك، وهذا يشجع خوارزمية اليوتيوب في الترويج للفيديوهات والمزيد من محتوى الصحة النفسية وعلم النفس. وشكرا. فلنبدأ. أولا، نمط الشخصية ISTP. باعتبارك ISTP تتميز بعدم إشراك الأشخاص بنشاطاتك، لأنك قد تجدهم كما لو أنهم يعترضون طريق أهدافك. مثل هذه الميولات المعادية للمجتمع تجعل من الشخصية ISTP من المرشحين المحتملين للميولات السيكوباتية. ثانيا، نمط الشخصية INFJ. كونك INFJ أنت مدهش في الوصول إلى جذور قلوب الناس، تحركهم بكلماتك وسلوكياتك اللطيفة، في حين أن العديد من ال INFJs تجدهم يتجهون إلى التعاطف والخير تجاه الآخرين، والقلة فقط منهم من تكون لديهم نية ضارة ونوايا مشوهة في التأثير على الأشخاص. ثالثا، نمط الشخصية ISFJ. تعتبر هذه الشخصية من الأنواع التي من غير المرجح أن يكونوا سيكوباثيين، إنهم يراعون ولاءهم ويهتمون به. كونك ISFJ، الوقت الوحيد الذي يمكن أن تكون لديك فيه ميل سيكوباتي هو عندما تتحكم بشكل كبير في شريكك، والاعتماد على التلاعب في الوصول إلى طريقك. رابعا، نمط الشخصية ISFP. هل أنت مندفع؟ ترغب في الحرية؟ قد لا تكون أفضل المخططين أو الاستراتيجيين، ولكنك باحث عن الإثارة الجسدية ولا تهتم كثيرا حول المخاطرة. يمكنك بسهولة تجربة الطريق الذي لا يذهب فيه الآخرون، وقد يتسبب هذا أيضا في إلحاق الضرر بالآخرين أثناء وجودك. خامسا، نمط الشخصية INTJ. فكر معي في شرير متواجد في الجزء العلوي من ناطحة السحاب العالية هذه، وجميع الطوابق أدناه مليئة بالحمقى، مع وضوح نية إلحاق الضرر بك وأنت تشق طريقك للأعلى. الشخص الشرير يمثل ال INTJ. من المحتمل أن يكون أصحاب هذه الشخصية متآمرين، مراقبين، ومقنعين، كما أن لديهم انخفاض معدل العواطف، كما أنهم ليس لديهم مشكلة في السماح للآخرين بالقيام بالعمل المقدم لهم. هم يعتقدون أنهم توابع، ومع ذلك الكثير من ال INTJs لطيفون للغاية. سادسا، نمط الشخصية ISTJ. هذه الشخصية يمكن أن لا تكون رئيسة المافيا، لكنهم بصراحة هم المشاغبون الأساسيون الذين ينجزون الأعمال المشاغبة مع قدرتهم على القيام بمهام روتينية ولكنها صعبة عقليا. يتميزون بتصرفاتهم الباردة، وهذا ما يقودهم إلى الجانب المظلم. سابعا، نمط الشخصية INFP. من الصعب جدا تخيل صاحب الشخصية INFP من الأنواع السيكوباتية، فقط لأنهم حقا لطيفون للغاية وغالبا ما يكونون حساسون، فمن الصعب عليهم تولي دور المؤذي للآخرين. ولكن إذا انتهى بهم الأمر في العمل السيكوباتي، فمن المحتمل جدا أن يقوموا بذلك الشيء فقط بسبب شيء يدفعهم لذلك، مثل مصلحتهم. نعم، من الصعب جدا توقع ال INFP السيكوباتيين. ثامنا، نمط الشخصية INTP. إنهم باردون حقا، عقلانيون، يتمتعون بدرجات متفاوتة من التواصل الاجتماعي اعتمادا على ما تتحدث إليه معهم. كونك INTP أنت منفتح الذهن وتأخذ في الاعتبار جميع الاحتمالات. هناك دائما سبب منطقي أساسي لما تفعله، ومن هنا نادرا ما تكون مشاعرك تغلب المنطق، وهو ما يعني تعزيز الميولات السيكوباتية إلى حد ما في هذه العملية. حسنا أعزائي المشاهدين، سنتطرق الآن إلى بعض الشخصيات المنفتحة. تاسعا، نمط الشخصية ENTJ، المخطط الطبيعي. لديهم الحضور القيادي الذي يمكن الشعور به عندما تكون في حشد معهم، يسمح لهم طموحهم وميولاتهم المتعطشة للسلطة بتولي أدوار رئيسية بشكل طبيعي.
مع هذه الرغبة القيادية أمور يمكن أن يتخلوا عنهم بسهولة لصالح النتيجة النهائية لإنجاز الأمور بطريقتهم الأنانية لتحقيق أهدافهم، وهذا ما قد يسبب ميل سايكوباتي. 10. نمط الشخصية ENFP. يمكن للأفراد المفعمين بالحيوية أن يحددوا نوعا ما الطاقة التي ينضح بها صاحب الشخصية ENFP، نظرا لأن سلوكياته عبارة عن إيماءات مفتوحة يصعب على ENFPs امتلاك ميولات سيكوباتية، وذلك لأن معظم الطاقة المظلمة التي تأويها هي في الغالب مشاعر داخل نفسك بدلا من شيء يتم رفضه في الآخرين. 11. نمط الشخصية ESFP. التمتع بالحيوية والحاضر هو ما يميزك. يحب صاحب هذه الشخصية الإثارة في العمل، ويمكن أن لا يكون له أي اعتبار اتجاه الآخرين. يمكن أن تكون مواقف الإثارة هذه متجذرة في الرغبة للمتعة، والتي يمكن أن تبرر الأفعال الأنانية التي يقوم بها للحصول على المتعة. 12. نمط الشخصية ESTJ. رجل الأعمال البارد هو الرئيس المتسلط، يعرف كيف يستفيد من مهارات الناس ولديه الميل إلى قيادة الآخرين. يعرف أنواع الأنماط الأكثر ملائمة، إنه في الغالب يفعل ذلك بطريقة شبه ديكتاتورية دون أي اعتبار للآخرين. 13. نمط الشخصية ENFJ. الكاريزما التي تتمتع بها. أنت قادر على التكيف مع شخصيتك ومع شريكك. إن الكاريزما الفطرية والقدرة على التأثير على حشد من الناس هي أداة قوية جدا يمكن إخفاء وراءها نية شريرة، وهذا ما قد يؤدي إلى السيكوباتية. 14. نمط الشخصية ENTP. إنهم يرون العالم من خلال عدسة المنطق والإمكانيات. كونك تمتلك هذه الشخصية أنت تتحدى الحقائق والأفكار دون إعطاء الكثير من الاهتمام للقيم الشخصية، وأنت تفعل ذلك غالبا للمتعة، مما يجعل من الممكن جدا إيواء الميولات السيكوباتية. 15. نمط الشخصية ESTP. التهور. الاندفاعية بدون أي اعتبار ممكن أن يكون من سمات هذه الشخصية، كما يندرج الرؤساء الاستبداديون ضمن هذه الشخصية في بعض الأحيان، وهذا ما يجعل من الممكن إيواء الميولات السيكوباتية. 16. نمط الشخصية ESFJ. التعاطف الدافئ. من الصعب اعتبارها مضطربة نفسيا ولديهم ميولات سيكوباتية، ولكن تماما مثل ENFJs الكاريزما والسحر الذي يمكن أن يجذب حشدا من الناس. مع ذلك فأنت لست من المرشحين لأخذ دور السيكوباتي. أنت فريد من نوعك وتشتمل على العديد من المميزات، ولكن وجود سمات قد تؤدي إلى السيكوباتية لا يعني أنك متأكد من الشروع في هذا الطريق. من خلال تصنيفات ال MBTI فأنت ترى فقط العديد من الخصائص، ولكن بأي حال من الأحوال لا يمكن التنبؤ بسلوك بشري مؤكد. إذا كنت لديك سمات تعتبرها ال MBTI سيكوباتية، فالرجاء عدم اعتبارها تنبؤا مؤكد، وتبقى أنت أكثر الأشخاص معرفة لنفسك. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب به، الاشتراك وتفعيل زر الجرس في قناة سيسوسايك لمشاهدة المزيد من الفيديوهات المرحة والتعليمية. أعزائي المشاهدين، لقد قمت بالعديد من الفيديوهات عن شخصية ال MBTI. إذا كنت مهتم سأترك لكم بعض الفيديوهات في الوصف. أتمنى منك أيضا الضغط على الفيديو الظاهر أعلى الشاشة، سيكون حتما عن شخصية ال MBTI. أتمنى لكم مشاهدة طيبة. سلام.